السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يا جماعة راح نتفرجوا على ال memes. شكرا على دعمكم لكل فيديوهات ال memes يا جماعة، سواء كانت في اليوتيوب او التيك توك. شكرا جزيلا، هذه بوسة ليكم. نطول عليكم زيادة، لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة يا جماعة. مرحبا بك اي تيك توكر قاعد يتبع فيا لهنا، مرحبا بك. ان شاء الله انك تستمتع معنا كما راك تستمتع في تيك توك. نقولوا let's go. زدت 2 سنتيمتر في الطول وطلع لي شوية moustache ماني. يا تماك شغل تما. انا عندي ياسر ما طليتش على جداتي، كون نروح نطلع عليها ما تعرفنيش. كي يكون عندك الزيت والحليب في الجزائر. راكم بيها لاباس بيها. واش راهو ال mode vie تاعكم؟ واش دخلتوا دراهم؟ واش درتوا في حياتكم؟ وين راكم لاحقين؟ وين راكم لاحقين؟ يا تحب نجيب لكم الزيت؟ والله نجيب لكم الزيت. كي يوقف قدامك مهبول وتخاف يخدعك بكف. كيف تغزر فيها هكا تولى. كي تخلي حتى الليلة الامتحان وتبدا تقرا، هذه الناس ياسر يديروها. نعرف واحد وسي دارها اللي هو مانيش حايب نذكر اسمه. اصبر اصبر اصبر، هذا قاعد يقرا sérieux خوتي ولا كيفاه؟ والله شفته قدام فيديو شفته في تيك توك هكا معمر، بس انا حسيته يتمسخر. ربي يزيد يا على الناس يتمسخروا. فكرني بواحد الدراري وشغل اخترعوا لغة العصافير، ما باليش هذيك. كنك يتكلك عنك يا كان كي بكل ما كنت كزك حكاتك كو كل عكرت كل كنا بكل كل كلمة كسرك. What؟ هذه قاعد تلعب بالجولف داخل الماء ولا كيف؟ ما فهمتش. بالعقل بالعقل. واو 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 واو، نستعرف بيك اختي، نستعرف بيك. Okay هذه الجزائر قاعدة تلعب بناتها 14-0، تصفيات افريقيا للسيدات 14-0. هذه كاينة منها، والله كاينة منها 14-0. Damn. محرز قالهم c'est bon. يا محرز قال له c'est bon، انا نروح نطيب، انا مكاني في المطبخ c'est bon. ديدين كلاش كل ليلة، العقل خلينا نراب القلب. والله ديدين كلاش ديما كيما هكا، هاي فاهم روحك، يتحبس الراب يترابي خير. هاو عندك كوزينه، روح رابي الفرماج اذا حاب ترابي. Okay تافهة، سامحوني والله سامحوني، ربي يعيشك ما تخرجش في الفيديو وما ديرش dislike، ربي يعيشك. لا احد جدك يكون يحكي في التليفون. ها؟ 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 العكس تاعو خلاه، هذاك يهضر معايا الوالد ولا هكا نقولوا هيه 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 هيه. كي تكون تغني ومدير كي تميت وتنسى روحك انت. هي الجزائر وعليها راني حاير. شغل قاعد نغني انا في الغنية تاع XXXTentacion هذيك. Okay ما تكتبوش عميق في ال commentaire. Okay كي شغل انا قاعد نغني في XXXTentacion هذيك الغنية تاع Swear I wanna die, swear I wanna die, oh ماما رايا. انت راقد في امان الله، خوك الصغير يضربك بكف ولا كش ما يصرالك. يا واش راكم يا لاباس. خلي همومك بعيد واسمع استاذ نور الدين يقول سي. هناك تبه والعدمي سي. في صغرك كي كنت تقسم 6 على 0.5 تلقاها 12. What? Wait, what? How? How this happen? How can this happen? How? 2022 عام جديد، لازم ندير قفزة في حياتي. القفزة كان عندنا القفزة. واو، تبدلت حياتك 180 درجة كاملة. واو، لما تنزل game وانت مشغل اغاني. يو يا ال edit كيفاش عامل. واو يا ال edit، واو edit اسطوري. شفتوا اسبوع لازم تيجي يتعاود الفيديوهات. هذا الفيديو لازم يتعاود، لازم يتعاود الفيديو هذا. ساي بابا، والله الفيديو اسطوري. اللي خدم الفيديو هذا شيكور بكل معنى الكلمة. يو شفت درك هاكي معاك نحبسوا اخوتي، ضحكنا بما فيه الكفاية. والله استمتعت بكل صراحة في الفيديو هذا. اكتبوا لي في التعليقات اذا استمتعتوا، حفزوني شوية في التعليقات. اخر المقاطع يا جماعة تدخلوا ديروا like برك، تتفرجوا وتخرجوا، يحفزونا شوية في التعليقات. ها اكتبوا انت كلب، انت حيوان، ما بقيتش خلاص تهبط فيديوهات، روح تلعب بعيد، اقفل la chaîne، انت مريض، ماكش خلاص تاع يوتيوب، ماكش راح تنجح. اكتبوا برك، اكتبوا، المهم اكتبوا برك الخير. ويب ما تنساش دير like وتشترك في القناة. كان معكم تيلوج من قناة تيلوج اكس، و مع السلامة. ذبانة برك اخوتي، مع السلامة.